السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي على خير؟ نتمنوا انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، كتحققوا احلامكم، اهدافكم وكاع اللي كتمناو، وديما حاضرين مع وليداتكم وكتشوفوهم في طور التحسن ان شاء الله. واليوم جيت نطلع لكم هاد الطليله ان شاء الله ونهضر معكم في واحد الموضوع اللي كيجي بزاف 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 بزاف. وراني في هذا المنظر الزوين وبغيت ن partager معكم ان شاء الله، وبغيت نهضر على واحد الموضوع اللي كيجيني بزاف بزاف بزاف، اللي هو ان بالنسبة للناس اللي كاينين هنايا والمدارس ما كيخليوهمش انهم يديو وليداتهم l'école فاش ما كتكونش l'orthophoniste. de toute façon راه هاد الموضوع هذا هضرت عليه déjà. كاينه واحد الام مسكينه، elle souffre مع la maîtresse. ولدها il est pas agressif، il se met pas en danger، كيجلس، وكتقول ليه لا، فاش ما كتكونش la VS il a pas le droit. هذا قولي لي واش le compte rendu ديالو ديال l'MTPH فيه il faut absolument هاد l'enfant il se met، est-ce que كيكون en danger؟ واش هذا ديال ال MTPH اللي كتعطي l'accord ديال هذا، كتقول قالت l'école بان هاد l'enfant ما خصوش يكون في المدرسة وقت اللي هذا la VS ما كايناش ولا la USH. شوفوا، راه ما عندهمش الحق يمنعوكم. d'une la premièrement ما عندهمش الحق يمنعوكم du tout du tout du tout، ياك؟ وحاجه تانية انه la maîtresse كتجي كتقول لهم، حيت la maman كتمشي كتبغي تشوف الاخبار ديال ولدها، لا il me dérange à chaque fois، il me dit qu'est-ce qu'il a، زعما est-ce que ça a été mon fils، c'est normal. شوفوا، الا جاية الا تحطوا في بحال هاد les maîtresses هادو، il faut pas se laisser faire، il faut pas se laisser faire. انكم الا قالوا لكم ما تبقاوش تسولوني، تسناو la réunion، t'as le droit تسوليها. الا كاع ما بغاتش، قولي لها d'accord، chaque 3 mois ولا chaque 2 mois appelle la directrice، prends avec elle le rendez-vous pour voir où est ton fils ولا ta fille. بالنسبة la VS، كتسوليها، جات كتقول لهم لا، راه ما عندهاش الحق باش تسول la VS. من حقك انك تسوليها، وما حقك وما ماشي من حقهم انه ولادك يمنعوهم من l'école. d'une ماشي من حقهم انه هذا الا ما كانتش compte rendu ان absolument il faut زعما il se met en، surtout في l'enfant، ولدها قالت لي il se met pas en danger، ما كيضربش، ما هذا، كيتبع، كيكون جالس، c'était très bien. ولكن قالوا ليها non، ما خصوش يكون الا ما كانتش la VS. ما تبقاوش تستهنوا بهاد الامور هادو، راه ماشي من حقهم. قلبوا على les articles، قولي لها donnez-moi l'article qui dit بانني j'ai pas le droit، mon fils il a pas le droit. هذا à partir de 3 ans l'enfant، son école، sa place c'est l'école. وزيدوها، قولي ما تبقاوش تقولي لهم راه حنا غير جالسين في الدار. قولي لهم moi je suis pas là، je travaille، j'ai des choses à faire. راه ولدي بلاصتو انه يكون مع قرانو، يكون مع الدراري. وحرصوا على هذا الموضوع هذا، ان الوليدات يكونوا plus dans في l'école. الا كانوا في l'école، حيت كيتعلموا بزاف د الحوايج، خليهم غير يجلسوا، المهم يكونوا تما. ايوا الا جاب الله كاع بحال هاد العام، حيت هي manque d'AVS، مازال ولدك ما لقاش la VS وباقي هما كيقولوا لك non، il vient 2 heures، نقولوا la petite section oui، mais un enfant de grande section، moyenne section، il faut qu'il sera à l'école. وحاولوا انكم تعمروا لهم وقتهم، وحاولوا انكم تسهروا على وليداتكم. الا استدعى منكم الامر انكم تعيطوا على les MTPH وتقولوا لهم voilà l'école شنو كدير، تعيطوا على l'académie، وحاولوا انكم شوفوا، ما تستاهنوش بالحقوق ديالكم. راه surtout فاش كيشوفونا حنايا اللي المغتربين اللي ساكنين هنايا على برا، راه كيكون واحد شوية ديال العنصريه، وكيقولوا بان العرب ما كيعرفوش، وكيبقاو يديروا عليك السلطة ديالهم. كيقول لك non، سيري قلبي على les droits ديالك، وسيري قلبي على الامور ديالك، وما تبقيش تستاهنوا بهاد الامور، وما يبقاوش حتى واحد ي profiter فيكم. انا غنقولها لكم، ولا ولدك بلاصتو l'école، ولا ولد قالوا لك il redouble، ولا راه انت اللي غا décider. بحال دابا كاينين امهات اللي كيقولوا لي راه هي كيقولوا لي il est pas capable ديالي au CP، ولا il est pas capable. هذا الا ولدك كتشوفيه كيتحسن وغادي مزيان. شوفي، fais confiance à ton fils، راه chaque année راه il y aura des surprises. راه حتى انا طحت في هذا الشيء، وهذا الشيء اللي كنعاود لكم راه كلشي par expérience، وكنهضر معكم بحرقه وربي اللي عالم. ما تبقوش تستهانوا بهاد الامور، وحاولوا انكم اي حاجة تصهروا على وليداتكم، واي حاجة كتخرج على الحد ديالها حاولوا انكم تقلبوا على الحل وتقراو les lois ديالكم وتقراو les articles شنو كيقولوا على ود هاد les enfants، وعيطوا على les MDPH وقولوا لهم voilà، هاد l'école شنو قالت لي، et moi je travaille، moi هذا ما قلتش لك. زيدي قولي لهم راني جالسة في الدار وما عندي ما يدار. Une fois يعيطوا عليك يقول لك on peut pas le prendre، قولي لهم moi aussi je peux pas، j'ai des choses à faire، je suis occupée. سيري خدمي، سيري، ماشي كاع خدمي، سيري ديري داكشي اللي عليك وسيري هذا وداك الوقت، حيت قرانو كاينين في l'école، حتى هو خصو يكون في l'école، علاش انا نشدو في الدار؟ ايوا هذا ما كان. المهم راني كنهضر معكم بحرقه حيت هذا الموضوع حرقني بزاف، وكنبغي ديما ندير عليه فيديو، ولكن ما مع الصوت ديالي مشى، وقلت بلاتي حتى دابا نيت راه باقي عيان وهذا. ولكن المهم نطلبوا الله غير دعيو معايا يرجع الصوت ديالي كما هو، حيت انا le médecin عطاني قال لي il faut plus parler beaucoup، خاصك le repos، le repos، le repos. ولكن jusqu'à quand؟ Jusqu'à quand؟ راني عاطيه رايكم، الا لاحظتوا راني غابره على la chaîne وعلى ود هاد الشيء. راه عندي بزاف المواضيع خصني نهضر عليهم، وبزاف ديال les sujets مازال ما هضرتش عليهم. ولكن دعيو معايا ان شاء الله ربي يرجع لي الصوت ديالي، غير باش نرجع لكم بطاقة ايجابية وكما كتعرفوني، ويوصل ال message ان شاء الله. والشعار ديالنا كما ديما: تفاءلوا خيرا تجدوه. وخدموا مع وليداتكم ما حطهم صغار قبل ما يكبروا ان شاء الله، باش يهنيوكم في كبرهم. وديما طاقة ايجابيه، والطاقة السلبية ما عندنا ما نديرو بها. هذا هو الشعار ديالنا كما ديما. وحاولوا، وكاينين الامهات كيصيفطوا ليا هاد الاواخر كيقول لي ولادنا جاتهم انتكاسه، واش عادي جدا؟ عادي جدا. وهضرت على déjà على الانتكاسه، وهضرت على بعض المرات كيرجعوا اللور، ولكن فذكروا فان الذكرى تنفع المؤمنين. ها انتم حاولوا ديروا لهم واحد le rappel، وحاولوا انكم ديروا لهم هذا، وحاولوا انكم encadrer وهم. واش هاد الوليدات ينفع معاهم اللين ولا l'autorité؟ خاص l'autorité في الوقت ديال l'autorité، وخاص اللين في وقت ديال اللين. حاولوا انكم encadrer، حاولوا انكم ديما الحاجة اللي كتكون واحد عندهم une difficulté، il faut concentrer على هاد la difficulté هادي، وخصكم انكم تحطوها un objectif à résoudre، c'est un problème à résoudre ان شاء الله. ومن هنا نتما كنقول لكم تهلاو في ريوسكم. الا عندكم شي تساؤل ما تنساوش تخليوه ليا في ال commentaire. والشعار ديالنا كما ديما: تفاءلوا خيرا تجدوا. الا كتشوفوا هذا الفيديو بالنهار، نهاركم مبروك، الا كتشوفوه بالليل، امسية سعيده، وتهلاو في ريوسكم حتى لشي فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.